أفكار عبقرية هترجع ثقتك في البشرية. بصوا، عشان تلم الترتر بالمكنسة وبشراب ما يروحش في قلب المكنسة، ماشي. بالونة عشان التراب ما يخشش في التليفون، ماشي. طبعا موسم الصيف داخلين عليه والمصايف، وكل سنة وانتم طيبين. هنا بقى عشان تعيني الحاجة بتاعتك وما تسرقش زي ما انتم شايفين، وعشان ما تنساش مكانها هتحط ازازة مية. بس يا حظك بقى لو حد شال ازازة المية دي. السوسته لو فلتت وعايز تركبها بكل سهوله زي ما انتم شايفين، دبوسين عشان تقدر تمسك منهم وتسحب بكل سهوله، جامده جدا، ماشي. البيض بقى بيتقشر كده، واحده من هنا وواحده من هنا وفرقه من النص، بصوا بكل سهوله. دي ست البيت الشاطره. هنا بقى عصايه مقشه وفوطه وحطت عليها استك. ليه بقى؟ بصوا الذكاء بقى. معطر او منظف امسح السقف، بدل ما تطلعي على السلم وتتقلبي زي الجردل، لا هتنضفيه وانت تحت وهتطمني على صحتك. جامده جدا، ماشي. الفكره دي هتنفع الصناعيه بقى، بدل ما بتقعد تدهول الجردل وتدهول الدنيا حواليك، شريط لحام سلوتيب زي كده وتتنيها من النص زي كده. بصوا الذكاء، جامده جدا، بجد جامده. هنا بقى البناطيل مش بتترص كده، اتعلم من زوجتك بقى. بصوا يا جماعة بتترص ازاي، وهتبقى شيك جدا وجميلة جدا. وامك تزور بيت ربنا، يلا هتصلي على النبي في التعليقات وتدوس على اللايك والاشتراك، مش هتخسر حاجة لو صليت على النبي، هنكسب حسنات. بصوا الجمال بقى والحلاوة، والله العظيم شكله جميل جدا. وانتي خليكي ست بيت شاطرة ومنظمة، ماشي. الفكرة دي هتنفع الترزية بقى، اللي بكر الخيط بتاعهم بيقع يتنطور ويبوظ. بصوا نص ازازة وخارم الغطا، جميلة جدا، ماشي. بصوا هنا بقى الذكاء، بدل ما تقول لجوزها عايزة اشتري منشر، عملت منشر للشراب، جامد جدا. بدل ما تقعدي تقولي له هات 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 لما ربيتي له الهات هات، لا، شغلي دماغك. زي ما بتشغلي دماغك في الفلوس شغلي دماغك في الابتكارات، جميلة جدا. لو فضيتي دماغك هتطلعي حاجات جامدة اجمد من كده، ناقصك، ماشي تمام. اللي بعده، البنت بقى وهي نايمة، لو انت عايز تسوي لها شعرها حتة لزقة كده وتساوي بقى يا ريس، جميلة جدا. والبنت ما تعيطش، لان الاطفال كمان وهم صغيرين بتيجي تلمس شعرهم او يشوفوا المقص بيحصل لهم حاجة غريبة. بصوا جميل جدا والله، تسلم ايدك يا ست الكل. لو عايزة تعملي ازازة مية بقى وما عندكيش ازاز مية، هتجيبي قطعة ازازة مية وتدخليها في حتة كيس زي كده وتمليها، مش هتضطري تربطي بقى. ليه بقى؟ ما انت هتقفلي عليها بالغطا. بصوا الافكار، تتلج بقى في الفريزر تبقى جميلة. هنا ديت بقى التليفون داخله شوائب وحاجات كتير كده، شويه زباله داخلين في سماعه التليفون. بيشيلهم ازاي بقى؟ بشمع، وتروح لصاحب السنترال يقول لك فلوس قد كده. هل الكلام ده حقيقه يا جماعه؟ يعني بجد صحاب السنترال